السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم ريان. كمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم ريان. زد. قاعدين نلعب survival game، ما في الا سبعة بس، سبع اشخاص. بسرعة chest ات لورا، chest ات لورا. وين مطار؟ واه. ذاك امشي الجسر. شوفوا ما في الا سبعة في ال game، ف اتوقع ال game بيصير مرة سريع. اتوقع يخلص 3 دقائق ولا ما في امل؟ جا واحد يضربني. لا ما في امل، لان ال map اصلا كبير. سلوم اسرع اسرع اسرع، ورانا ناس اصلا كلهم ورانا. لا ايش وراها؟ انت خذ chest اليمين. ها رجعني. ورانا واحد، انتبه، لازم نلقى سيف. معك سيف انت؟ لا. معي سيف. انطلع يعني؟ لا اصبر ثاني، خلنا بعدين، انا باخذ chest spawn الحين. راح. كفو لقيت سيف. easy. جاك واحد، انتبه سلوم. اما والله اثنين بعد، انت جايك. ما يصير ما يصير. اوه جاك. اوه هذا طقني. يجي ذبحنا الاول، الثاني يجي. diamond. ثلاث حبات diamond. اوه في ال armor. arena اما والله. يا لبيه، معك stick. stick لا ما معي. قهر. معي حبة iron يا شيخ. معي ثلاث حبات diamond. اما شوف diamond تطيح. ام ال game يا شيخ. اسمع، معك سيف stone؟ ايه. امسك. وين؟ ايه هذا هو. wheat. إيه معك بيت كويس، عندك دروع افضل من هذه؟ ناظرني. ايه فيه. ها سريع. ايش بقي؟ سروال. امسك chain واخذ بعد باغراض. معك bow؟ yep امسك. سنارة. الله اكل فل عندي. بقي ضدنا واحد عربي بعد. اتوقع 3 دقائق اتوقع. سريع. مع سيف؟ لا ما انا مع بس كلبي. سريع تكفى. كفو يلا بسرعة الحين. لا اصبر. معك درع chain؟ لا. ما اي شيء chain عشان تلبسه عشان نتساوى. والله ما في شيء، ما في الا راس gold البسه. يلا لا خلاص العب. راس gold لبسته. طيب يلا جاهز؟ يلا 3 2 1 جو. وشات. لا والله انك ملقلق شوي يا اخي. يا اخي ما تموت، والله ما تموت. الزبدة انه game سريع، والله game سريع. هذا اللي كان عندي اليوم، كان معكم سلوم ريان، تلقون قناته في ال description. يلا اشوفكم على خير.